تعرف ايه الفرق بينك وبين فرقة مثلا زي بالميراس، فرقة زي بورتو، فرقة زي انتر ميامي لسه معمول من كام سنة؟ عقلية. انت مش نادي، او مش يعني انت نادي عالمي. على فكرة انت نادي عالمي، انت نادي كبير جدا. يعني بطولات قارية بعد ريال مدريد، دوري ابطال افريقيا زي ما انت عايز، من اكتر الفرق المشاركة في كأس العالم للأندية وفي البطولات القارية. في أي محفل عالمي موجود أنت موجود فيه. المشكلة موجودة في عقليات البني آدمين اللي بتلعب عندك. هو ده آخره. هو لاعب محلي. ده آخره دوري أبطال أفريقيا. ده آخره دوري محلي، سوبر أفريقي كده. يعني لو كسب ماتش مثلا في الانتر كونتيننتال، يكسب مثلا ماتش في كأس العالم في مجموعات كده، ده آخره. هي القصة هنا في المينتاليتي، في العقلية عند لاعب. دي دماغه، هو اخره هنا ما يقدرش يعدي هنا. يعني انت رايح انفراد، ايه ده؟ انا هجيب جول ولا ايه؟ لا، ارجع يا ابني وابني هجمه تاني. إيه، انا هشوط؟ لا يا عم انت، انا هطمع وارقص والكره تقطع مني. مشكله في العقليات. العقليات بتاعت اللعيبه رايحه في 60 داهيه. ده مش لعيب تعتمد عليه ان هو يشيل فرقه و... ويصعد بيها لدور 16 ويدخل مبالغ متخلفه للنادي اول مره في التاريخ تدخل في يومين ثلاثه. مشكله هنا.